تخيلوا لو الذكاء الاصطناعي استضافني في بيته، شو بيعطينا من الفوالة؟ بس الأول شو عندنا الفوالة الإماراتية؟ الفوالة الإماراتية هي التقاليد القديمة في تقديم الضيافة، وتشمل مجموعة من الأطباق التراثية اللذيذة اللي تعكس كرم أهل الإمارات. صح عليك، إجابتك صحيحة. الحين إذا أنا جيت بيتك شو بتعطيني من الفوالة الإماراتية؟ إذا جيت بيتي في البداية راح أكون شوي بخيل وأعطيك شوية أشياء بسيطة، بعدين مع الوقت بتشوف الكرم يطلع شوي شوي لحد ما تصير صفة ولا. okay، بس شو تعطيني في الفوالة يعني من أكل؟ راح أعطيك فواكه، لقيمات، خبز الجباب، فطاير، هريس، خبيث، الدنجو، الباجلة، كل هالأصالة والذوق يطلع طيب ويفرحك. كفو كفو. وبعد شو بتعطينا من المشروبات الحارة؟ من المشروبات الحارة راح أقدم لك القهوة العربية الأصيلة مع شوية تمر، وراح تكون دافية ومناسبة تماما. وكمان ممكن أقدم لك شاي بالنعناع أو شاي عادي عشان يكون عندك خيارات حلوة. عيال ليش كنت في البداية بخيل؟ أكو أنت حلو. الله يسعدك، أنت الحلو والذوق منك، وأنا دائما أحرص أكون عند حسن ظنك. وإن شاء الله. شكرا. والحين شفنا ChatGPT شو بيعطي فوالة في بيته، وانت الحين شو بتعطونا فوالة في بيتكم؟